السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في زقاق مخفي تحت وطأة حكم السلطان آزار، كان جدور الخباز يخرج الرغيف الأخير، رغيف لم يكن لعائلته الجائعة نصيب فيه. اعتاد جدور أن يمنح هذا الرغيف للمشرد باران كل ليلة، دون أن يعلم أن هذا العجوز يحمل في رأسه سراً يزلزل العروش. فجأة دوت صرخات القائد ساركون وجنوده وهم يقلبون المدينة رأساً على عقب، بحثاً عن الخائن الأكبر الذي اختفى منذ 50 عاماً. لم يتحرك باران من مكانه، بل راقب القائد بنظرة باردة، وكأنه يرى في ساركون طفلاً صغيراً يلعب بالسيوف، لا قائداً للحرس. داخل القصر كان السلطان آزار يغلي غضباً، فليلة العيد اقتربت، والسر الذي يحميه من السقوط لم يظهر له أثر. حينها اقترب باران من جدور وقال بصوت هز كيانه: يا بني، الخبز الذي أطعمتني إياه سيتحول الليلة إلى مفاتيح لمملكة ضائعة. أخرج العجوز مفتاحاً صدئاً، لكنه كان يشع بنور غريب، مفتاح لم يره إنسان منذ نصف قرن، منذ اليوم الذي سقط فيه الملوك. كان الوزير كاسبيان يراقب كل شيء من خلف الجدران، وقد أدرك في تلك اللحظة أن الكابوس الذي ظن أنه دفنه قد عاد للحياة. قاد العجوز جدور نحو بوابة حجرية مخفية خلف أسوار المدينة، بوابة لم يكن يعرف بوجودها حتى الحراس أنفسهم. وبينما كان جدور يدير المفتاح، كانت الأرض تهتز تحت قدميه، معلنة عن بداية النهاية لزمن الظلم وبداية عصر الأسرار. دخل جادور خلف العجوز إلى نفق ضيق، كانت جدرانه تتنفس ضوءاً أزرق غامضاً لم تعرفه شمس النهار قط. وصل القائد ساركون إلى البوابة الحجرية، ملامحه القاسية كادت تنطق خوفاً، وهو يدرك أن السر لم يعد مدفوناً. توقف باران أمام آلاف المخطوطات الذهبية، وأمسك بلفافة حمراء قائلاً: هنا كتبت أسماء الذين خانوا العهد قبل 50 عاماً. وقع نظر جادور على جدارية ضخمة ليرى صورة العجوز باران وهو شاب يرتدي تاج المملكة، جالساً على عرش العدل. في القصر كان الوزير كاسبيان يشعر بالخناق يضيق حول عنقه، فصوت ارتطام البوابات القديمة وصل إلى مسامعه. لم تلحظ العيون ليلى، الخادمة التي كانت تتبعهم كظل صامت، تحمل في جعبتها خنجراً ورسالة لم تفتح بعد. وضع باران خاتم الختم الحديدي في يد جادور، هامساً: من يملك هذا الختم يملك طاعة الجيش ويملك قلب الشعب. أما السلطان آزار فقد رأى في مرآته وجهاً لا يعرفه، وجهاً يطارده شبح الملك الذي ظن أنه قتله قبل عقود. توهجت خارطة المملكة على الأرض الصخرية، كاشفة عن ممرات سرية تربط هذا الكهف بقلب غرفة عرش السلطان. وفي اللحظة التي استعد فيها جادور للمغادرة، اقتحم القائد ساركون المكان، لكنه تسمر في مكانه حين رأى وجه العجوز. سقطت الشعلة من يد القائد ساركون، وجثى على ركبتيه أمام المشرد العجوز وهو يهمس بذهول: مولاي الملك، هل ما زلت حياً؟ أجاب باران بصوت وقور: لقد كنت حياً في قلوب المخلصين يا ساركون، واليوم نعود لنسترد ما سلبته الخيانة. كان جادور يراقب المشهد بذهول. بائع الخبز البسيط يجد نفسه فجأة وسط ثورة يقودها ملك كان يظنه مجرد متسول. في تلك اللحظة كان كاسبيان يدرك أن صمته الطويل لن يشفع له، وأن المخطوطات التي سرقها ستبدأ في نطق الحقيقة. تحركوا عبر الممرات السرية التي كشفتها الخريطة، متوجهين إلى قلب القصر حيث ينام السلطان المغتصب في أمن كاذب. أما ليلى فقد بدأت مهمتها في الداخل بقطر خيوط الاتصال بين الحرس والوزير، ممهدة الطريق لوصول الملك. استيقظ السلطان آزار على برودة مفاجئة في غرفته، ليجد ظلاً طويلاً يقف عند قدميه، ظلاً لم يره منذ نصف قرن. قال باران بنبرة زلزلت أركان الغرفة: لقد سرقت عرشي، لكنك لم تستطع سرق محبة الناس التي أطمعتني في محنتي.
دخل جادور حاملا الختم الملكي ليعلن أمام الحرس المتجمعين أن فجر العدل قد بزغ بفضل رغيف خبز واحد. حاول كاسبيان الهرب، لكن خيانته كانت قد طوقت من كل جانب، ولم يعد له من ملجأ سوى مواجهة الماضي. وقف جادور بجانب الملك العجوز أمام العرش الذي سلب بالخداع، مدركاً أن رغيف الخبز كان جسراً لعودة الحق لأصحابه. سقط السلطان أزار منهاراً، ولم يعد التاج الذي يحمله سوى قطعة معدن ثقيلة لا تحميه من حقيقة غدره القديم. أمر القائد ساركون حراسه بخفض سلاحهم، فصوت الحق كان أقوى من نصل السيوف في تلك الليلة الموعودة. بينما كان الجميع في ذهول، كانت ليلى تحرق آخر أدلة الخيانة لتمسح عهداً مظلماً وتبدأ صفحة جديدة للمملكة. جلس باران على عرشه بالرداء الممزق نفسه ليعلم العالم أن هيبة الملوك في عدلهم لا في حرير ثيابهم. خلف القضبان الحديدية وجد الوزير كاسبيان نفسه وحيداً مع أفكاره، يندم على يوم استهان فيه برجل يطعم الفقراء. تطلع جادور إلى المدينة مع أول خيوط الفجر، مدركاً أن الخبز الذي سيخبزه اليوم سيكون له طعم الحرية. وصلت أخبار النصر إلى زوجة جادور، إلين، التي بكت فرحاً وهي تعلم أن زوجها لم يعد بائع خبز مفقر بل بطل المملكة. ألبس الملك باران جادور وشاح النبلاء قائلاً: من أطعم ملكاً في ضعفه يستحق أن يقود شعباً في قوته. احتفلت المملكة بليلة العيد كما لم تحتفل من قبل، فقد عاد الملك وعاد معه الأمل بفضل قلب رجل بسيط. لم ينس جادور أصله، فبينما كان يرتدي وشاح النبلاء ظل متمسكاً بصينية خبزه القديمة لتذكره بعهد الجوع والوفاء. كشف الملك باران لجادور عن مخازن سرية للقمح أخفاها عن أعين الظلم ليضمن ألا يجوع طفل في المملكة بعد اليوم. أشرف القائد ساركون بنفسه على توزيع الأرزاق، محولاً جنوده من أدوات للبطش إلى سواعد تبني وتطعم المحتاجين. واجه جادور كبار التجار وعلى رأسهم أوميت ليضع حداً للاحتكار ويعيد للعملة قيمتها بختم المملكة الحديدي. ذهبت ليلى إلى زنزانة كاسبيان ليس لتشمت، بل لتريه أن السر الذي قتلت من أجله الآلاف أصبح الآن صك إدانته. لعب الصغير تيم في حدائق القصر ولم يعد يخشى صوت وقع أقدام الحرس، فقد صار والده حامي حمى الديار. أما أزار فقد نفي إلى غرفته القديمة ليذوق طعم الخبز الذي كان يمنعه عن الناس ويدرك قيمته متأخراً. كلف الملك باران ليلى بمهمة جديدة، وهي بناء شبكة من العيون تخدم العدل وتكشف الخونة قبل أن ينمو شرهم. في صباح اليوم التالي عاد جادور إلى فرنه، ليس كفقير بل كنبيل يطعم شعبه بيده ليؤكد أن العمل هو شرف الرجال. أشرقت شمس جديدة على مملكة كانت تحتضر لتروي قصة بائع خبز غير التاريخ برغيف واحد منحه في ليلة شتاء. قاد الملك باران جادور إلى خزانة العدل السرية، حيث كانت تماثيل الحكماء القدامى تحرس موازين الحق التي تعطلت ل50 عاماً. بدأ كاسبيان بكتابة اعترافاته، كاشفاً عن أسماء المتآمرين الذين ساعدوه في نفي الملك باران وتجويع الشعب طيلة تلك العقود. انطلق القائد ساركون كالإعصار في أزقة المدينة، يقتلع جذور الفساد التي زرعها الوزير ويعيد الأموال المنهوبة إلى خزائن الفقراء. ظلت ليلى تراقب جادور، ليس ريبة فيه بل لتتأكد أن بساطته لن تجعله فريسة لثعالب القصر الذين لم يقبض عليهم بعد. وضع جادور الختم الحديدي على خريطة الجبل الشمالي ليكتشف ممرا سريا آخر كان يستخدم لتهريب الذهب خارج البلاد. اجتمع شمل العائلة أخيرا، لكن إيلين همست في أذن جادور: القصور باردة يا زوجي، لا تدعها تنسيك دفء فرننا القديم. ظهر موروك الحارس الصامت الذي لم يخن الملك أبدا،
ليكون الدرع الذي يحمي باران من محاولات الاغتيال اليائسة. أدرك آزار وهو ينظر إلى انعكاس صورته المشوهة أن التاج لم يكن يعطيه العظمة، بل كان يستر عيوبه فقط. سلم الملك باران سيف المملكة الفضية للقائد ساركون ليكون رمزاً لحماية الضعفاء لا لترهيبهم. ابتسم جادور وهو يرى الأطفال يأكلون خبز العيد بكرامة، فاليوم لم يعد هناك مشرد جائع في هذه الأرض المباركة. تحت عرش السلطان اكتشف جادور وباران سرداباً مخفياً يضم سجلات سرية كانت توثق كل رغيف خبز سرق من أفواه الجياع. دخل القائد ساركون زنزانة الوزير كاسبيان ليسحب منه آخر خيوط المؤامرة، واضعاً حداً لسنوات من التلاعب والخداع. عثرت ليلى على السم الذي كان يدبر للملك باران لتثبت أن الغدر لم يتوقف حتى بعد استعادة العرش. همست إيلين لجادور وسط آلاف المخطوطات: العلم يا جادور هو الحارس الوحيد الذي لا ينام، فلا تترك الجهل يعود لمدينتنا. أدرك آزار وهو في محبسه أن الحرية التي سلبها من باران ل50 عاماً هي أغلى كنز أضاعها في رحلة طمعه. أحرق ساركون سجلات الضرائب الجائرة، معلناً بداية عهد لا يظلم فيه صاحب حق ولا يسلب فيه جهد عامل. أمر الملك باران حارسه الصامت موروك بمهمة أخيرة، وهي تتبع بقية الفاسدين الذين فروا إلى أطراف المملكة. لم يترك جادور مهنته، بل جعل من مطبخ القصر مدرسة تعلم الشباب أن العمل بجد هو الطريق الوحيد للكرامة. أجبر التاجر أميد على إعادة الذهب المنهوب، ليعرف الجميع أن ميزان العدل لم يعد يميل لصالح الأقوياء. نظر باران إلى جادور وقال: لقد أنقذت حياتي برغيف، والآن أنقذت المملكة بصدقك، أنت الملك الحقيقي في قلوبهم. أمر الملك باران ببناء نصب تذكاري في قلب الساحة، ليس لتمجيد الحروب بل لتخليد ذكرى رغيف الخبز الذي أعاد الحياة للملكة. نفي الوزير كاسبيان إلى الصحراء القاحلة ليواجه مصيره وحيداً، بعيداً عن القصور التي ملأها بمؤامراته لسنوات. أطلقت ليلى طيور الرسائل لتعلن للممالك المجاورة أن عهد الظلم قد ولى، وأن ملكاً عادلاً قد استعاد عرشه الضائع. وضع القائد ساركون سيفه جانباً ليحمل الحجارة مع البنائين، مؤكداً أن حماية الوطن تبدأ بالبناء لا بالهدم. في عزلته بدأ آزار يفهم أن القوة الحقيقية تكمن في رعاية الحياة لا في سحقها تحت أقدام العرش. علم جادور ابنه تيم أن كل سنبلة قمح هي أمانة، وأن إطعام جائع واحد قد ينقذ أمة كاملة من الهلاك. سلم الملك لجادور كتاب الحقيقة ليكون حارساً على التاريخ، ويسجل فيه كيف استعاد الفقراء كرامتهم بفضل رغيف. عاد جادور إلى مكانه المفضل ليخبز الرغيف العيد ويوزعه مجاناً على كل غريب، تذكيراً بالسر الذي أخفاه العالم ل50 عاماً. اجتمع الأصدقاء في وداع آخر أيام العيد، يراقبون شمس الظلم وهي تغيب للأبد، تاركة خلفها مملكة يملأها النور والعدل. وهكذا كافأ المشرد الخباز بسر غير وجه العالم، لتبقى قصتهما عبرة لكل من يظن أن الخير يضيح، فالحق دائما يجد طريقه. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. يا ريت بقى تكتبوا لي بتتابعوني من اي بلد عربي او اجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروا ان شاء الله في القصة القادمة.